هيدي الغنية اهديتها لروح كل الشهداء اللي سقطوا بمصر ولبنان امبارح. انا بعتقد اني تفاعلت مع الغنية بشكل كثير منيح، وان شاء الله اكون قدمتها بشكل لايق وبيستحق الحزن والشجن والظروف اللي عم نعيشها هلا. Thank you. Okay.